الليلة شمس الله نست مشراقها، بصدر بوقه وتيهت بواقها، بي سبع ارواح بس كل ساعة اموت، واخ يا روح اشتهت خناقها. الناسكة ام خد الترف عافتني ليش؟ راحت وعين بقت تشتاقها، راحت وظل بي منها الماي يروح، لمسة جفوف واثر مشباكها، وذكريات بالدفاتر والاوراق الضامها الهسه وبعد ما شاكها. حقها ما تدرين من اشتاق ازور وابكي يم مقرب امام وهي كاتلها الغرور، وكل شبيها يقول عفته وانا ما خليت واحد ما نذرته، بالمراقد بالكنائس بالمسيح، والله خايف لا اهلي يلقوني ميت بالضريح، وهي هاي الحسرة ما حظاك. اسوالف العشاق يم عشاق، من اسولف بيها ضم وجهي وراي شمال مبين علي فراق. كون اشوفها صدق شي يصير بيه، وكون ساعتها تجي تباوع علي. عافت برقبتها واحد كان شاب، وخلت بصدره فراغ وفوضوية. ادرى حبل المشنقة وشمس الله توم، ادرى حبل المشنقة وشمس الله توم، وش بيه كل ساعة اختنق بالمغربية؟ اشبيه ما ادري اشبيه من راحت بقيت ساكت، وادرى السبب مو من لدي. وجهي مثل التين كاتلني السمار، المشكلة بنظراتها المو جوهرية. وجهي مثل التين كاتلني السمار، المشكلة بنظراتها المو جوهرية. وهي هيك ابن الحلال يحب حلال، لو قسمته تصير لو يلقى المنية. كنا من نمشي سوا تخبل عليه، كنا نتزاعل ونركض للصلح بقرب شوي.